بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في سيجزون ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. الحق الوكيل. والحق أن تحكم لمن تبع الهدى، فقد استبد بهم غرور المبطلين. بالحق جاء محمد، وبنوره يا رب قد أتممت نور المرسلين. يا موكب الدنيا، القيامة يومها آت، وإن طالت ليالي النائمين. والناس في خسر سوى من آمنوا وتمسكوا بالصبر والحق المبين. يا ربنا أنت الوكيل، فمن توكل دائما أبدا عليه فقد كفاه. النخلة الفرعاء تخرج من نواة خبئت في تمرة هي في يدك. فالزاد عندك، والطريق إلى صعود القمة العلياء خبئ في غدك. اضرب بفأسك في صميم الصخر تحت الغيث، تنطلق المياه بموردك. فإذا توضأ من يصلي خاشعا أسرع لتكتمل الصفوف بمسجدك. إن التوكل ليس يدركه امرؤ عن صالح الأعمال قد غلت يداه. إن التوكل ليس يدركه امرؤ عن صالح الأعمال قد غلت يداه. القوي المتين الولي الحميد.
اسجد لربك خاشعا، فهو القوي، هو المتين، هو الولي، هو الحميد. وهب القوى بعض العباد ليرفعوا عن كاهل الضعفاء أغلال العبيد. فتكبر المتكبرون وجردوا صوت العذاب ملوحا، هل من مزيد؟ وبكل من والاهم صاح الخداع، صدقت لا تصدق، أرد ما لا تريد. هذا جزاء التاركين النور للظلمات، كل قد رمى فيها عصا. فاجعل ولاءك للقوي تنل به المجد المؤثل، لا تضل به الدروب. وبرزقه الأكوان تحيا لم يفارقها الرخاء، وأفقها الأفق الرحيب. آي الوجود تكاملت، فالشمس عند شروقها ليست ليدركها الغروب. فهو المتين، وما قضاه يكون، والأقدار تجلوها لنا حجب الغيوب. وهو الولي فواله سبحانه، وبحمده الرحمن لا رب سواه. وهو الولي فواله سبحانه، وبحمده الرحمن لا رب سواه. أسماؤه الحسنى أسمى من كل ذي حسن تم، ما غاب عن بشر علما، وكل حسن نشهده. يا رب فارزقنا فيضا من نورها حتى ترضى، والحب ينتظم الأرض ويسعد الدنيا غده. الكون مرسوم رسما بحروفها عملا علما، أفراحها تجلو الهم، ولكل آت موعده. زدنا إليك بها قربا، تمم بها فينا الحب، فقد أنار بها الدرب مسك الختام محمده. والحمد